السلام عليكم خوت، كي دايرين نتوما؟ منين نتمنوا من الله تكونوا بخير وعلى خير. الله فيق كما شفتوا البارح، سبحان الله، مشيت جريت ديك الجريه باش نعس بكري. الساعة شوف ما تتعرفش شي من هنا لقدام. صدقنا اليوم ما نعسناش بكري، ما 6 الصباح حتى مورا الصبح، تصلت الصبح عاد نعست. ويلا فيق دابا مع شحال هادشي، اجي 12:48 دقيقة. يلاه فيق عرفتي، عاد تكون سبحان الله غاجي شاد الطريق بتجي انت حاجة تيخرج لك شي بلان في استراليا. البارح بالليل يلاه بين الناس نعست، تتسمع ديك الوحدة ولا جوج شي حاجة، تتسمع الرجيخ تاع الدفوف في الزنقة، وتسمع الغوات تاع العيالات والضجيج الى اخره. فقط وانا نجي راه مشيت بنطل وانا نلقى كلشي يقول صفار صفار في السطح. واحد المرة مسكينه ساكنة بوحدها، هبط عليها شي واحد للدار وكبيره شارفه كاينه بوحدها مسكينه، وشي واحد هبط عليها. هي هاديك خرجوا الجيران، خرج كلشي، تتسمع شي دخول في ديك الدار بيردع دخوها ولا دخل هذاك اللي دخل عليها طلع هرب، جا من السطح، طلعت انا السطح، انا نيت دابا جالس في السطح، بقيت وكا شي ترونات. تشوف راسك كنتي بيت ناس وتقلب المزاج عرفت شنو صفار يهبط. شوف بنادم كيفكر اش باه الريج، ومرا كبيرة صاحبي ما عندها لا فلوس لا واش بيطب دير عندها ولا الخير ما عرفت. اخو بنادم كيفكر لا اله الا الله محمد رسول. خلاصة القول هو انك تكون شاهد شي plan ندير واحد الطريق بتدير واحد الحاجة تخرج لك شي plan من الجنب وخصك تتاقلم مع داكشي. ولكن لا طلع طالع البارح حنايا مشينا تسخسخنا جرينا ديك الجريه، والله الا كلفين موت الناس، والله ما نعست حتى مورا الصبح، اتصلت الصبح عاد نعست مع ديك حتى الصباح عاد نعست. والله فيق دابا مع 12، دابا هادي 12:50 دقيقة. كيف فقت دابا تنجي راه تنقلب على نضاضري ما لقيتهمش، ما عرفت فين بقاو، والله ما لقيتهم، تنجي راه ما عرفت فين تجلوقو. شوف هادي هي الحياة، وحتى واحد ما لقاها كيفها. ودابا ان شاء الله غادي نمشيو بالطوكوطو، ولكن مع ذلك نعسنا بكري، نعسنا مطلي اليوم غادي نعسو بكري، واخا كاع ما نجري غادي نعسو بكري، لا ضروري بنجي l'entraînement نمشي la salle اليوم. بنعود نديرو واحد ال système، مرة نديرو واحد الخطة، مرة نهار جرا ونهار l'entraînement. كي بحال دابا بنعود ندير اثنين ولا ربع والجمعة جرا، والايام الاخرى l'entraînement في la salle من غير الحد. وبالنسبة ما بقيتش بنجري في الصباح، في العشية مع نفسها بنادم كتير والشوا ما فهمتي كيفاش، والهوا ما نقيش الى اخره. في العشية تجيني مع نكشه، بديت نجري مع الصباح، تصلي الصبح، لبس برجيله، ضرب واحد الجري هذاك اللي هو تاع الصباح زين. ولكن علاش انا ما تنجريش في الصباح؟ حيت في الصباح يلاه تتكون عندك ديك الطاقة تمشي تتجري تتسخسخ، يعني تيبقى عندك النهار يقدر تكون مسخسخ. ولكن دابا هي تنهضر خصني نجربها غدا ان شاء الله، خصني نجربها وغادي ديروا معنا الرحلة. غادي نفيق مع الصباح ان شاء الله وغادي نضربوا واحد الجريه. طولت عليكم ياك؟ ولكن والله الا طولت هاني، والله الا وليت تنهضر. والمشكل الاخر اللي عندي هو انني ما تنقدش نعس التليفون نهضر في الزنقة وكا ديك السلام عليكم، ولكن هذيك حتى هي خصني نلعب عليها، نعود نهضر في الزنقة مع حيت بنادم ما عندهم ما يعطيكم. وانت كاين لا صاحبي عرفتي غير كاين الاشكال، واذا تشوف شي واحد تيدير المنكر ولا غيجي ماشي وحده قدام عباد الله وجوخ ما تيمركش كي بحال ما تدير والو، وانت ما تدير والو، بتهز التليفون هي بتصور راسك، ما بتسب هي بتهضر، وتيجيك راسك كي بحال تدير شي حاجة. هاد اللعبة خصني نلعب عليها ان شاء الله نحيدها. المهم سمحوا لنا لا طولنا عليكم، ونمشيو دابا نضربوها بالتيوشه ويكون خير ان شاء الله. احنا جينا دابا هبطنا ندوشو دابا، بنكبو لنا الماء بارد باش نفيقو. دابا هنا يلاه فقنا باش نزيدو نفيقو ونرفعو نسبة الدوبامين. عرفتي هنا من فاش تكب عليك الماء بارد نسبة الدوبامين ترتفع فين؟ دابا نمشي مخدرات ولا شي إباحية ولا العادة الخبيثة. شوف نصيحة، انا ما كنتش مريض بالقالب ولا شي لعبة، سول على راسك فهمتي كيفاش ماشي تجي ودوش بالماء بارد، يقدر يدير لك شي حاجة، ولكن انت الا كنتي ما فيك لا مرض لا والو ندوش به راه زين. اولا مسجي شوف. عرفتي باش تضرب هاد انا فين تندوز هاد الكابينه هادي حاجة كون ما ديال كاينه لتحت في الدار، لتحت بارد ماشي بحال الفوق في السطح، لتحت بارد. دابا فين ما ندويش الفوق ولكن تيكون الصداع. انا بعدا سكوتي واحد شوية، روح شوف بالكوبايه الدوبامين طلع باقي كاع ما كبرت عليا انا، ما طولت عليكم ياسر. عرفتي حنا ما تنشوفوش داكشي اللي عندنا وداكشي اللي نشوفو، داكشي اللي نقدروا نديروه، تنشوفو داكشي اللي ما عندناش، وتنشوفو داكشي اللي ما تنقدروش حنا نديروه واش يطلع لنا الدم. عرفتي كون تنديرو داكشي اللي نقدروا نديروه اللي قادرين نديرو، وتنشوفو داكشي اللي عندنا، واه كاع ما تلقى بنادم طالع ليه الدم وكدا الى اخره. علاش الله يحفظكم والله الا بهال لا فاش البارح مشيت ضربت ديك الشريه ورجعت بديك الشريه وضربت التوجه بالماء بارد، عرفتي واحد الشعور. ولكن نسيت ما صورت لكم فهداني فاش صليت العشاء، هزيت البيكالون نجيب واحد الدورة، عرفتي راه تجي تتكماخي عليه، ولكن طرنا هاد البلان خير. السلام عليكم. الحمد لله بعد ما دوشنا دابا، ماشي دابا دوشت قبيلة ومشيت قضيت شي اغراض، درت داكشي اللي خصو يدار. بما نيت ما تجمد هاد القريعه هادي الحمد لله هاي جمد. عرفتي اسمع صوت زوين هذا، شوف داكشي كتيجي من الدار ثلج. الصراحة وليت مدمن على الماء مثلج. البيدو ديالنا زعما البانيو ديالنا بسم الله. واه لا لا لا، هذا غلط كبير، خصكم تشاركوا معايا اللحظة هاجا. دابا اش درتي؟ بنسولكم بالنسبة للناس اللي تيجربوا التوميس يديروا الماء مثلج باش تحس بواحد الشعور زوين، لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن فاش تخشي وجهك المرة الاولى عاد تخشي المرة الثانية تحس بالحرارة في وجهك، البروديه قاصحة بحال السخونيه، تحس بالضو، وعاد تحس بحال الداخل تاع كرشك المعدة ولا ما عرفت، بحال فيك الجوع، بحال ما عرفت. دابا نقول لكم عاوتاني الشعور دابا، حيت دابا ما حسيتش بيه، نحس به دابا ونقول لكم اش كاين. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله. عرفتي فوق من تحت من قلبك الله ما عرفت واحد هنا كاين هو الصدر، هنا تتحس بواحد اللعيبة جهة اليمين مع اليمين هادي، تتحس بواحد اللعيبة هنايا بحال ما عرفت واحد في شكال، سبحان الله العظيم. نخشي عاوتاني شي خشي عاوتاني. بسم الله. السلام عليكم. الحمد لله دابا كملنا خشينا وجينا في الماء، كاين الفرق رويسي سبحان الله العظيم ما عينا الحمد لله. وكا بين نتوما غادي نبادلوا هادشي راه ان شاء الله كل نهار فيديو نوثقوا الرحلة ديالنا. الهدف ديالنا من هاد الرحلة هو اننا نتغيروا نحو الافضل، تنعس بكري، تفيق بكري، الرياضة، تفوت على داكشي اللي ما خدامش، ما ديرش داكشي اللي ما خدام ودير داكشي اللي خصك ديرو وصافي، وتحافظ على صلاتك، فهمتيني كيفاش، تفوت على العادات الخبيثة، الذنوب، الخلوات الى اخره، وبزاف تاع الحوايج باش تولي انسان مزيان، ترتاح نفسيا، ما فهمتيني كيفاش، تتولي انت مرتاح. هادشي هذا هو الهدف من التحدي هذا، تكون انت بخير وعلى خير. فهمتيني، صحتك بخير، افكارك بخير، كلشي بخير، ما تبقاش مبرزط. وهذا ما كان، ويكون خير ان شاء الله. ومرحبا بك في التحدي هذا، دخل معنا هذا التحدي اللي هو كما قلت لك عام فقط من حياتك كاملة، عام بتجرب، ومن بعد هذا العام غير غادي تكتسب ديك الانضباط، غادي تولي منضبط، غادي تكتسب ديك الاستمرارية، انك مورا داك العام بتبقى غادي بتمشي حياتك كاملة، حيت الا صبرتي عام على هادشي هذا بتولي حياتك كاملة وانت غادي مقاد. وان شاء الله ونشوفوا الفرق بين النهار الاول والنهار الاخر في هذا العام هذا، ويكون خير ان شاء الله، وفي القادم افضل. ما تنساش تخلي معاك شي commentaire زوين ولا شي فكرة اضافية بتزيد عليا نديرها. فكرتي نتعلم الانجليزية تاعي، ضروري خصنا ندخل التحدي، راه كاينه في التحدي، خصنا نركزوا عليها حتى هي، اللغة ضرورية. وهذا ما كان، ونشوفوا فيديو جاي ان شاء الله. تهلا في راسك.